هاد لا فيديو ما غنطولش فيه بزاف الدراري. بغيت ندوز واحد الميساج للي كليون. عندنا واحد الدائره في المغرب ديال نقص ليا في الثمن. بزاف ديال لي كليون ملي كيجي عنده شي مقاول او حريفي كيعطيه واحد الثمن تيقول لي نقص ليا. انا ميساج بغيت ندوزو لهاد لي كليون هذاك الثمن اللي كيعطيه لك هذاك المقاول او الحريفي ماشي مجرد رقم. هذاك الثمن اللي عطاك على الخبره وعلى التجربه، حيت اي مقاول او حريف ملي كيستيمي واحد الدوفي ديالو كيستيمي عن تجربه وعن خبره. وخصك تعرف انه كيحط الوقت ديالو اللي غيخدم لك هذيك الخدمه، المجهود ديالو، الجوده ديال لا ماتير اللي غيخدم لك بها، والتفاصيل الصغيره، حيت كاين بعض المقاول الحريفي كيدقوا في التفاصيل الصغيره. هادو هما الناس اللي تنقول انا تيخدموا مزيان، اللي كيدق التفاصيل الصغيره. دونك انت ككليان ملي يجيك واحد المقاول او حريفي ويعطيك واحد الثمن اللي بان لك ريزونابل، ما تبقاش تقلب على انك تطيح في الثمن، حيت كل ما فكرتي انك تطيح في الثمن كل ما كتفكر انك تنقص من لا كاليتي ديال الخدمه ديالك. ركز على انك تطلب من المقاول او الحريفي انه يعطيك لا كاليتي، بالخصوص الا كان ثمن ريزونابل. ما تبقاوش تركزوا على نقص ليا في الثمن. وبالنسبه لك انت ككليان، فكر ان هذا استثمار في المنزل ديالك على المدى البعيد. اما الا كنتي كتقلب على انك تنقص في الثمن دونك كتستثمر المدى القريب، يعني ديك الخدمه غتضرب لك عام عامين وخصك تعاود تصلح عاوتاني. دونك فكر انك تستثمر في المنزل ديالك على المدى البعيد. الا تلاقيتي مع واحد الحريفي او مقاول عطاك واحد الثمن وديطايا لك واحد الدوبي ديميتالف مزيان، قول لي بسم الله اكونديسيون انك تخدم ليا بلا كاليتي. من الميساج يكون وصل. سلام.